عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد الوصفه اللي لذيذه، تجي زوينه رائعه تيبغيها الكبير والصغير. غادي نقدم معكم بيتزا بطريقه سهله، بواحد العجينه اللي تتجي رطبه بزاف وتتجي لذيذه. بقاو معايا طل يسالي الفيديو حتى الاخير باش تتبعوا معايا المراحل كلها باش تنجح معكم هاد البيتزا وتجيكم رائعه بحال هذه. المرحله الاولى غادي ندير العجينه، انا جن باش العجينه ديال البيتزا باش نخليها تخمر. عندي نص كيلو ديال الفورص من نوعيه ممتازه، درت فيها نص ربعه ديال القمح، ها هو. غادي ندير فيها شويه الملحه، خميره معجونه، 2 معالق كبار ديال الزبده، شويه زعتره نسم بها، و2 معالق ديال النيدو حليب، بودره ديال النيدو، بودره ديال الحليب. نبداو على بركه الله. بسم الله. غناخذ العجانه ديالي، غادي ناخذ العجانه ديالي وغادي ندير فيها كاس ديال الماء، غادي ندير فيها شويه زيت العود، غادي ندير شويه الملحه. دائما الملحه على حسب الذوق وعلى حسب الكميه ديال الدقيق اللي غادي تخدموا بها. وغادي ندير 2 معالق ديال البودره ديال الحليب نيدو، غندير معلقه عامره ديال خميره معجونه، غندير 2 معالق كبار ديال الزبده، وغادي نخلط هادشي في العجانه ونرجع معكم. نحرك العناصر اللي درت في العجانه وغادي نبقى نضيف شويه بشويه الدقيق، ومن بعد في الاخير غادي نضيف زعتره باش تنسم ليا العجينه. العجينه ديال البيتزا ها هي. العجينات ديما تنخليوها على هذا القوام، مرخوفه، تتكون مرخوفه بزاف بحال هذا الشكل. وغادي ناخذ اون بول وغادي ندير فيه شويه الزيت، انا درت فيه زيت العود، وغادي ندير فيه العجينه باش نخليها تبروبوزا وترتاح وتخمر. تنبداو بالعجينه هي الاولى حيت خاصها تخمر. اللي ما عندوش حليب غبره نيدو يعوضوا بدانون مسوس، حتى بدانون مسوس تتجي زوينه. غادي العجينه ديالي ها هي وجدات، غادي نغطيها ببلاستيك غذائي ونخليها تخمر، ومن بعد ندوزو للمرحله المواليه. دابا غادي ننتقلوا للمرحله الثانيه اللي غادي ندير فيها لاصوص ديال البيتزا، صوص طوماط. غناخذ مقله وندير نشعل عليها نار مهيله وندير فيها الزيت. لا، غندير
جوج معالق كبار ديال الزيت، اللي غادي ندير فيه 3 الفصوص ديال الثومه، هاد لاصوص ما تنديروش فيها البصله، وغادي نضيف مطيشه اللي حيدت منها الزريعه حيت حامضه وحكيتها. تقدروا تشدوا مطيشه تنقيوها مزيان وتقطعوها بالهاشوه رقيقه بزاف حتى هي تجي زوينه، وتقدروا تحكوها او تطحنوها. غادي ناخذ شويه ديال الملحه، نص معلقه، وشويه ديال البزار، غادي نضيف معلقه كبيره ديال مطيشه الحك، ونحرك. هاد الصلصه تجي زوينه بزاف، سهله وتيجي فيها المذاق رائع. نخلي العناصر كامله تشحر مزيان. باش ما نطولش عليكم الفيديو نخليها تشحر ونطلقها. في الاخير غادي نضيف شويه زيت العود، وغادي ندير زعتره حكيتها بالطريقه. صافي غادي نطفي على لاصوص، وجدات لينا لاصوص. صافي نخليوها تبرد باش نخدموا بها، تجي رائعه. دابا نخلي هاد الشيء هنا غادي نخدم به. هذا تصوري من بعد ما ارتاحت لينا العجينه، ها نتوما تتجي رطبه خفيفه، رطبه بزاف، مخاصهاش تكون تجي قاصحه العجينه. انا غادي ندير بيتزا كبيره، ندير الدقيق، غندير 2 بيتزات كبار. ندير الثانيه، اللي بغى يدير بيتزات كويرات ديال بيتزات صغار يديرهم، حتى صغيره تجي زوينه. غناخذ المدلك، ناخذ العجينه هنا، ونبقى نسرح بالمدلك، نسرح وندير الدقيق باش ما تلصقش.
العجينه تنديروا فيها حتى واحد الخماره حمراء مع العجينه. واللي ما بغاش يدير، اللي ما موجودش ما متوفرش عنده الحليب بودره نيدو، يعوضوا بدانون الصوص. كاين اللي تيبغي تيدير بيتزا تيخلي عناصر خضراء، وكاين اللي تيصوطيها في الزيت وشويه الملحه، في زيت العود وشويه الملحه وشويه البزار، كل واحد والطريقه ديالو. الطرق بجوج تيجيو زوينين. ولاصوص الصلصه اللي صايبت تقدروا تزيدوا فيها الحار. اللي تيبغي الحار يديرو. غندير في الطاوه شويه ديال الدقيق اللي غادي ندير فيها بيتزا. وغادي نبقى نكمل هكا بيديا. خاصنا هاد الهواء نخرجوه بهاد الطريقه اللي في العجينه، ما خاصوش يبقى، وفي نفس الوقت هاد البلاصه هاد الجناب تيبقاو غلاط. نمشيو بهاد الطريقه باش النفس تخرج لينا، ما تبقاش في العجينه لداخل. ونضغطو بصباعنا هكا بهاد الطريقه. اللي عنده الصفيحه الخاصه ديال الطياب بالطياب ديال البيتزا يديرها باش تجي سهله ملي طيب تتحيد بسهوله، ما تعذبكمش. بحال هكا ونضغط بصباعي باش ما يبقاش تي داك الهواء لداخل في العجينه. تنقرص وتنقلب، تنقلب الطاوه باش تجي مقاده ودايره. صافي بيتزا وجدات. غادي نعمرها دابا. من بعد غادي نثقب البيتزا ديالي بفرشيطه، ومن بعد غادي نضغط بفرشيطه نثقب بيتزا، نتكها بهاد الفرشيط. ومن بعد ندير لاصوص ونسرحها بسباتيو. بهاد الطريقه. غادي ناخذ البصله
في المرحله الاولى غادي ناخذ شويه ديال الموتزاريلا، غنسرحها فوق صوص طوماط، ومن بعد غادي ندير فلفله. انا غادي ندير واحد بيتزا فيها الفلفله والبصله خضرين ولا درتهم على العجينه خضراء، وواحده اخرى غادي ندير العناصر مصوتين في الزيت بحال هكا. وندير فلفله نسرحها بهذه الطريقه، نخالف اللوان باش يجي منظر زوين. في هذه الاثناء انا شاعله الفران على 180 درجه، شاعله الفوق والتحت. انا غادي نطيبها في الفران ديال الضوء. فاش غادي ندخلها غادي نطفي الفوق وغادي نخلي لتحت تطيب ليا العجينه من التحت، عاد نشعل الفوق. صافي غادي نبقى نستف بهذه الطريقه باش ما تجيش عامره بزاف، تجي ترو شارجي. بركه. غادي ندير الكفته دابا بهذه الطريقه. كاين اللي تيبغي يدير الطون يدير الطون، اللي عنده كروفيت او كالامار تتجي. البيتزا ديالي انا هي طابت وخرجتها من الفران. غادي ندير من فوقها فرماج غابي. انا درت مصدم، ممكن ديروا ايدام، ممكن ديروا موتزاريلا، اللي متوفر عندكم. احنا اللي متوفر عندنا تنخدموا به. غادي نزيد من الجناب هكا، وغادي نضيف شويه ديال الزيت، يعني من الفوق شويه زيت العود. هذا هو الشكل النهائي ديال البيتزا ديالي. جات على هذا الشكل رائعه زوينه بزاف. جات لاباط ديالها هشيشه رطبه. نتمنى تنال اعجابكم، ونتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتجربوه في البيوت ديالكم، وتجربوا هذه الطريقه ديال البيتزا وتحضروا بها بيتزا في الاطفال ديالكم في البيوت ديالكم. الى عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساوش بارطاجيوها بين الاهل والاحباب باش تعم الفائده كالعاده. الى فيديو قادم بحول الله.